السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، عدت لكم والعودة أحمد، وإن شاء الله تكون العودة باستمرارية إن شاء الله يا ربي. رمضان كريم يدخل عليكم وعلينا بالصحة والسلامة وإن شاء الله، وكل متمنيات يا ربي. غادي نحضر معكم شباكية اللي كتجي زوينة، هشيشة فنة. مهم غادي نحضرها معكم ونتمنى إن شاء الله تنال الإعجاب ديالكم. مع انني تاخرت، صورت شحال هادي ممكن وما تحت ليش الظروف انني ننزلها. عندنا هنا الكيلو ديال الفورص الدقيق الرطب، عندنا معلقه ديال النافع، معلقه ديال حبه حلاوه، ومعلقه ديال القرفه اللي مطحونين مزيان ومغربلين مزيان. عندنا كذلك الكاس ديال الزنجلان اللي حمصناه شويه فقط وطحناه مزيان، وعندنا كاس ديال اللوز حتى هو نفس الشيء، حمصناه شويه وطحناه مزيان هكاك. وعندنا واحد ساشيه ديال الخميره ديال الحلوى. كنشدوا المكونات ديالنا كنسبسبوهم مزيان مع الطحين، ومن بعد كنغربلوهم مزيان، كنعاودوا نغربلوهم وهكا كنرجعوهم في الكسعه. غادي نضيفوا لهم كاس ديال زيت البلديه ولا زيت العود، وكاس ديال زيت الروميه، واصفر البيض، قرصه من الملح. غادي نجيو غادي نجمعوا السوائل مع المقادير اللي كنا حطينا من قبل، الدقيق ودوك المسائل كاملين اللي غربلنا من قبل. صافي حتى كنجمعوا هاد المكونات، كنسبسوا دوك المكونات كاملين. المهم غادي تشوفوا كي غيجيو في الفيديو. انا غادي نضيف واحد المعلقه ديال الخل وقرعه ديال الماء زهر ولا قرعه ونص، كاحتياط قرعه ونص ديال الماء زهر مع معلقه ديال الخل. كندفيوهم فوق البوطه وكنرجعوهم باش نعجنوا بهم المقادير ديالنا اللي جمعنا من قبل. كما كتشوفوا انا دابا غادي نجمع العجينه ديالي. صافي وحنا غاديين وحنا كنجمعوا في العجينه كنجمعوها مزيان، غير هي ما تكونش جاريه نهائيا. كل ما كانت قاصحه كل ما كيجي الشكل ديالها فاش كتقلى زوينه. الا كانت العجينه رخيفه فما كتعطيناش داك الشكل اللي حنا بغينا فاش كتقلى. صافي غادي نستمر في جمع العجينه ديالي. فاش غنسالي غادي نقطعها كويرات وغادي نغطيها بشي بلاستيكه، وغادي نجيب المدلك ولا لامبريا اللي موجود عندي. صافي غنبقاو نبسطوا على سطح العمل ونقطعوا 5 د الاشرطه ونشكلوا الشباكيه ديالنا. انا هنا قديت العجينه ديالي كامله وقطعتها وحطيتها وجلست حداها وكتنشبك غير بشويه عليا. هنا دايرين 5 د الاشرطه، كناخذوا الشريط الاول ونخلفوا الثاني وناخذوا الثالث ونخلفوا الرابع ونشدوا الخامس. وفاش كنجمعوهم بحال هيدا صافي دوك الجنيوحات كنجمعوهم حتى هما. مهم الفيديو غادي يوضح نفسه. صافي غتتبعوا الطريقه في الفيديو وغادي تفهموا. المهم هنا فاش كنساليو الشباكيه ديالنا اكيد كنجيبوا المقله فيها الزيت الروميه، كنقليوها ومن بعد كنطفيوها في العسل اللي حنا ديجا وجدناه في شي اناء، وكنستمروا في القلي ديال الشباكيه ديالنا حتى كنساليو. صراحه ما حطيتش الفيديو دغيا، ولكن وقت ما جا الخير كاين فيه. بعد ما قليت الشباكيه ديالي وعسلتها وقديتها جات على هذا الشكل. هنا كذلك درت تشباك على الطريقه ديال الكراوش. باغي نوعو او لا كاينين اللي ما عندهمش مع التشباك ديال الشباكيه. مهم هنا حاولت انني ننوع في العجينه. المهم وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى ان شاء الله يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وكما العاده ما كنبغيش نطول في الفيديو باش اي واحد يقدر يتفرج. المهم نتمنى ان شاء الله تجربوا، راه ما مشيش الحال. يلا بدايه الشهر المبارك مازالين محتاجين شباكيه. المهم نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، واكيد غادي تعجبكم. والى هنا غادي نقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله.